السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم شاركت معكم طريقتي ديال البطبوط معمر بالكفته، كيجي زوين خفيف خاوي من الوسط. كنتمنى انكم تجربوه، غادي يعجبكم بزاف بزاف بزاف، وطريقه ناجحه وسهله حتى للمبتدئات. بلا ما نطول عليكم غادي ندوزو مباشره باش نوجدوا المقادير. هنا عندي هاد العجانه، خديت فيها 2 زلايف ديال الفورص وزلافه ديال الفينو، درت معاهم معلقه كبيره ديال السكر، غادي نزيد عليهم معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، غادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال الملحه، ما تكونش عامره بزاف، ما تكونش مقوبه. هانتوما شفتوا المعلقه اللي درت صافي. وغادي نبدا نجمع العجينه بالماء دافي، ضروري الماء دافي في هاد الطريقه هذه ديال البطبوط، ماشي بحال المسمن. انا عندي العجانه، الا ما عندكمش ممكن ديروا غير بيديكم، غير هو خاصو دليك، ضروري ما ندلكوا العجينه. كنبقاو نزيدوا الماء بشويه بشويه حتى كنحصلوا على العجينه بهذا الشكل هذا، مرخوفه ولكن ماشي كتلصق في اليد، ماشي بحال الشيار. الشيار او بوشيار، كل واحد شنو تيقول ليه، هذاك تنرخفو العجينه كتكون رقيقه، مرخوفه. سمحوا لي، شوفوا هنا الشكل ديالها كيفاش كيجي. صافي هنا غندهنها بالزيت وغنغطيها ونخليها حتى كتخمر ويتضاعف الحجم ديالها. هنايا غادي ندوز باش نوجد الحشوه. درت هاد المقله، درت فيها واحد شويه ديال الزيت الزيتون ولا زيت المائده اللي عندكم على حسب المستطاع. المهم درت هاد البصيله هذه مشلضه، 2 ولا 3 على حسب. غنزيد عليها هنايا الفلفله حتى هي مقطعه. الفلفله الا كانت عندكم بالالوان من الاحسن، ولكن دابا مع هاد الظروف وهاد الازمه، ها العار لقاو غير الخضره. هنايا زدت عليها واحد 2 خيزويات محكوكين، حكيتهم في الحكاكه الرقيقه باش ما يجيوناش باينين بزاف. غادي ندير المليحه بحسب الذوق. تحميره بشويه بالزيت باش يعطينا داك اللوين زوين في البطبوط. شويه ديال البزار، صافي. وغادي نحرك هاد المكونات. هنا زدت عليهم شويه ديال الكمون، كنت غنساه، شويه ديال الكمون. غادي نحرك هاد الشيء حتى كيتشحر. من بعد ما تشحر ليا هادشي، دابا غنزيد عليه الكفته. بالنسبه للكفته على حسب الاشخاص نتوما والسخاوه ديالكم، الا كنتو كثار تكثروا، الا كنتو قلال غتقلوا. ما غاديش نفرض عليكم اشنو غديروا. وممكن ديروا صدر ديال الدجاج، ممكن ديروا غير الطون كل واحد، وممكن ديروا غير الخضره. صافي هنايا من بعد ما طابت زدت عليها واحد شويه ديال الربيع، قزبره بالمعدنوس، طفيت عليها وخليتها كتبرد. صافي هنايا العجينه هي خمرات، غادي نحيدها من هاد البول هذا. صافي وغادي ندير شويه ديال الفينو وغنكور العجينه، غادي نشكلها هكا على شكل كرات. صافي وكنحطها في هاد الصينيه اللي دهنتها بواحد شويه ديال الزيت. كاين اللي كيدير في هاد المرحله كيدير الزيت، ما كيديرش الدقيق. انا بغيتوش يجيني مزيت، بغيتو يجيني شويه ناشف. هادشي علاش كنشكلها على شكل كره، وانا كنفندها في شويه ديال الدقيق الفينو. ما خاصناش نكثروا بزاف. شوفوا العجينه، شوفوا كيفاش دايره هاد النبيلات، راه ناجحه 100% الا تبعتوا الخطوات. المهم في الطريقه ديال العجينه حنا كنبقاو نزيدوا الماء بشويه بشويه، عندنا ميزاننا، وما نجريوهاش كما العجينه ديال بوشيار. هذا بطبوط. صافي دابا من بعد ما ساليتهم كاملين، دابا كناخذ الاولى كنبسطها بايدي شويه، ما كنرقوهاش بزاف، كنسرحوا غير فاش نديروا الحشوه وصافي. غادي نسرحهم كاملين ونستفهم باش تجيني الخدمه ساهله ماهله.
صافي من بعد ما سرحتهم كاملين دابا غادي ناخذ الحشوه وغادي نبدا ندير قياس 2 المعالق في كل وحده. المهم على حسب نتوما الكميه اللي عندكم وصافي. الا بغيتوهم يجيوكم عامرين ديروا قياس 2 معالق كبار في كل وحده. غير هاد الطريقه هذه كتجينا ساهله دغيا. كنساليو المخمار ديالنا او المطلوع او البطبوط كل واحد شنو كيسميه. دابا في الجمعه كنديروا بحال ما هكا كنبداو نجمعوا العجينه وحنا كنجبدوها شويه للفوق ماشي نعربزوها باش ما تجيناش معجنه. كنشدوا العجينه ها نتوما شوفوا كيفاش كنجبدها وكنطلعها الفوق. كندير بحال الشكل ديال شي صريره ولا شي كموسه. طريقه راه ساهله الا بغيتو باش يجيكم منفوخ وخاوي من الداخل. ماشي خاوي من الحشوه، خاوي زعما فيش العجينه بزاف. صافي دابا من بعد ما ساليتهم كاملين غادي نبدا نقرص هكا بالثلاثه ولا بالجوج ونحط ونبدا ندير المقله تسخن. شوفوا راه كيبان لكم وقيله في الفيديو دابا انا راه بان ليا تيبان انه مهوي من الداخل. شوفوا راه ديك باين انه غيجي فخفخ وخاوي من ما فيش زعما العجينه بزاف. حيت كاين الاخوات اللي ما كينجحش ليهم هذا البطبوط هذا لا العامر ولا الخاوي ما كينجحش ليهم، ما كيجيهمش مهوي من الداخل ولا خاوي. كتقول لك انا علاش ما كيتحلش البطبوط عندي كنديرو ما كيبغيش يتحل. شحال من وحده قالتها ليا. دابا الطريقه هذه راه ساهله ماهله. كنحطها حتى هي فوق من هذا المنديل هذا صافي. وكنعاود هذه شويه لقيتها بقات غليظه. المهم على حساب نتوما السمك اللي بغيتو تخليوهم غلاظ خليوهم غلاظ، بغيتو تخليوهم رقاق خليوهم رقاق. دابا هنايا انايا راه درت المقله كتسخن كيف ما قلت لكم. غادي ندهنها بواحد شويه ديال الزيت باش يجيني اللوين شويه زوين ما يجونيش باهتين. غير شويه راك شفتوا كندير غير بالبانسو صافي. كنرمي الاولى باقي عندي اتساع هنا في المقله غندير الثانيه حدا. وكتحاولوا البنات باش ما تقطعش لكم بحالي انا العجينه غير بشويه بشويه. انا غير كنت مزروبه وصافي. هنايا كندهنهم ثاني من الفوق بشويه ديال الزيت. كيف ما شفتوا راني غير رميتهم ودهنتهم بشويه ديال الزيت من الوجه ديالهم وقلبتهم. الا بغيتوهم يجيكم مهوين وخاويين من الداخل ما تخليوش هذيك القرصاق حتى كتنبل. الا في البطبوط الخاوي ولا في هذا العامر كتخلي غير كترميوها كتعاودوا تقلبوها صافي. كتعطيوها ليه التقلاب بحال ما هكا تبقاو تقلبوه من جهه الاخرى باش ما يتحركش وباش يجينا مقاد في الطياب. انا هذه راه نسيتها في الجنب. راك عرفتوا رمضان والفطور وجري من هذه لهذه يدك هنا ويدك هنا راك شويه كتربجي. صافي غادي نستمر بهذه الطريقه. كنبقى ندور فيها من جهه لجهه ونوقفوها حتى على هاد الجنيبات هادو باش تجينا طايبه من كل الجهات. صافي نفس الطريقه كندهن شويه المقله بشويه ديال الزيت غير رشه خفيفه. كنعاود نرمي هذيك البطبوطه كندهن ليها الوجه ديالها صافي وكنقلبها صافي. وكنبقى ندورها بحال هذا الشكل هذا كما كيبان لكم. انا راه هنا مزربه الفيديو غير باش ما يجيكمش ممل. حيت شحال من اخت ما كتبغيش الفيديو طويل مني انا وجبت ما كنبغيش الفيديو يكون طويل وممل. صافي هنايا انا راه كنزرب الفيديو ولكن راني انا زعما في الطبيعه راني كنخدمها بشويه. غير هي دابا في الفيديو كيجيكم داكشي مزرب. صافي شوفوا كيفاش كتجي. كنبقاو نشوفوا البلاصه اللي جاتنا بيضه كنقلبوا ليها البطبوطات. هنايا ساليت البنات ساليت كلشي الكميه اللي عندي. هذا هو الشكل النهائي ديال البطيبيطات. كيجيو زوينين بطبوطات ماشي بطيبيطات كيجيو زوينين. هانتوما الشكل ديالهم من الداخل شوفوا كيفاش كيجيو. هذا هو الشكل اللي قلت لكم وهذه هي الطريقه اللي عاودت لكم عليها باش يجيكم خاوي. بقيت نشرح هي هذه النتيجه. راه كيجي ناجح زوين. كنتمنى انكم تجربوه غادي يعجبكم بزاف. راه كلشي كيديروا ولكن كاين اللي كما قلت لكم ما كينجحش معاه ما كيجيهاش هكا مفتوح من الداخل. المهم كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم الزوينه ولايك الفيديو. الى عجبكم المحتوى تقدروا تبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء. وصلنا للنهايه ديال الفيديو. بسلام عليكم حتى الفيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.